فضلت تقولي خطة عبقرية وهناخد السيف من غير ما حد يحس، وادينا مشرفين في سجن كيمت. انت السبب في ده كله. مين قالك تاخد السيف وتهرب؟ امال عاوزاني بس اعمل ايه؟ الاسكندر اول ما هيخرج هياخد السيف وهيمشي، كان لازم اتصرف. تصرفك ده هو اللي جابنا هنا. يا سلام، ما هو انت لو ما كان اخرس خالص بقى وسيبني افكر هنعمل ايه. مين ده؟ مين ده؟ انت مين؟ أنا الوحيد في الزمن ده اللي ممكن يخرجك من هنا. طب وانا؟ اوعوا تسيبوني هنا لوحدي. الاسكندر ممكن يعلق راسي على كوبري ستانلي وابقى اول ضحيه في اسكندريه لما يبنيها. ستانلي؟ وانت كمان، واي حد ممكن يوصلني للي انا عاوزه. كده بقى يبقى احنا رهن اشارتك. اخرس يا عتمان. خلصنا. احنا ما نعرفش انت مين. انا الكاهن مرتاح وموجود هنا عشان اساعدكم، بس بشرط. احنا ما عندناش حاجة نقدمها لك، وهنعرف نخرج من هنا من غير مساعدتك. امتى؟ لما يحيى يتعطف عليكي، بعد ما يحاول يقنع الاسكندر انه يفرج عنك. انت تعرف يحيى؟ انا هنا علشانه. يحيى بيني وبينه حساب قديم زمان، قدر بمساعدة واحد من اعدائي انه يهرب مني، والصراحة عجبني وعاوز اعرف سر قوته ايه ومين اللي منحه القوة دي. دي اسئله سهله خالص. اخرس بقولك. خلصنا اهو، وفي الاخر انا اللي بتسوح. طب لو انت تقدر تخرجنا من هنا زي ما بتقول، ازاي ما عرفتش توصل ليحيى كل ده؟ يحيى اول ما تشوفيه ممكن تتخدعي فيه، تقولي ولد صغير وهقدر عليه بسهولة، لكن الحقيقة انه مش سهل ابدا. انا عندي كل القدرات السحرية اللي ممكن تتخيليها، لكن لحد دلوقتي مش قادر اوصل للكلمة السحرية اللي بتفتح البوابة الزمنية اللي مع يحيى. بس انا اللي عندي اقوى من كلمة السر اللي مع يحيى. تقصدي آلة الزمن؟ بركاتك بركاتك يا عم ميري بتاح. اخرس يا عتمان، قلتلك. عرفت حكاية آلة الزمن دي منين؟ المعرفة شيء والقدرة على التنفيذ شيء تاني. أنا مفيش حاجة ممكن تحصل في العالم القديم ومعرفهاش، لكن لسه مش قادر استخدم كلمة السر اللي مع يحيى، ولا معايا آلة زمن زي اللي معاكي. ما بقتش معانا، اتسرقت مننا، بس أكيد هنرجعها تاني. كده يبقى كلامي صح، احنا هدفنا واحد، يحيى يقول كلمة السر واحنا نرجع، وانت اعمل فيه ما بدالك. انا لو عليا نفسي اغمض عيني وافتحها الاقيه اختفى. يا ريت عشان نعرف نلعب بين العصور براحتنا بقى، من غير بقى قال ايه حارس التاريخ. من الواضح انك شخص غبي. ما تقولش شخص. بس مش موضوعي، احنا كده متفقين يا جميلة. ايه ده؟ انت مين؟ وازاي دخلت هنا؟ ده كالو